Bon, salam Drari. Donc aujourd'hui, je vous vais présenter une nouvelle stratégie. Donc toujours dans le champ des stratégies. Donc aujourd'hui, c'est une stratégie très très puissante. Je mène le kalim. Donc déjà testé, des résultats qui sont magnifiques. Donc comme la stratégie se base sur les éléments suivants. علاش هي خويا دونك فوالا كدمج ما بين لي زانديكاتور وما بين البريس اكشن بالضبط لي باترن وما بين لي دايفرجنس وما بين ماركت ستراكشر ترند دونك بوركوا دونك اي واحد دايفرز pour trader les divers il suffit soit d'utiliser le MACD soit le RSI soit le OBV. Donc dans cette vidéo donc je dois utiliser le RSI. De plus stochastique. Pourquoi le stochastique? Le stochastique c'est un indice qui nous permet de donner une information là les levels de overbought and oversold les overbought and oversold اللي كاين واحد probabilité ان من بعد تكون واحد l'inversion ou la une impulsion معاكسة للسابقة. Donc je dois présenter des exemples pour bien qualifier le type. Au troisième des choses, le pattern. Donc un trade doit être bien maîtrisé, les patterns soit double top soit double bottom soit les triangles. والماركت ستراكشر غنركز على الترند. دونك ترند بوركوا ترند اي واحد كنصحو انه يمشي مع الترند. ترند از ريليشن دو بليس ترند بور ماكسيميزي لي بروفي وتاخد يعني الماكس ديال لي بروفي فالي سويفر لو ترند. وباش نعرف ان الترند راه بويسون تري بويسون فالي يوتيليزي الموفين افريج اكسبونونسيال ل 20. دونك بلا ما نطول عليكم دي زيكزامبل. دونك الشارت قدامي. دونك اش غادي ندير جو في اناليزي دونك لاناليز ونشوف لي كونفيرماسيون نحاول نجمع لو ماكسيموم ديال لي كونفيرماسيون باش ندخل في ان تريد ونعرف فين نحط ستوب لوس ديالي وامتى نخرج ونكون تري برودون. دونك اول حاجه غادي ندوي مع الشارت. دونك قبل ما ندخل في هاد التريد هذا اش كان عندي قبل. دونك كانت عندي واحد لامبيسيون بيسير سوبورتي باغ الموفين افريج 20 كما كتشوفوا فوالا. دونك هذا سي ان اكزومبل على ان الموفين افريج تري بويسون يعني دونك عندي اون امبيسيون بيسير سوبورتي باغ الموفين اكسبونونسيال 20 دو بليس عندي اون كاسيورنا دونك سي ان بون تريد. دونك ما كشفش مي ركزت على هذا حقاش فيه لي زانغريديون اللي دويت عليهم قبيله. دونك هنايا فاش كنشوف ان لامبيسيون بيسير والماركت ما قدرش تكسر هاد الليو دونك اش كيقول لي راسي سواء غتدخل في سواء الماركت غتدخل في سيتوياسيون ديال رين سواء غتكون عندي واحد لامبيسيون اللي معاكسه لهادي كما قلت لكم قبيله وتكون عندي اوسير دو بليس. دونك فوالا لا بروميير كونفيرماسيون الماركت ما قدرش تكسر هاد الليو عطاتني واحد لا زون ديال ريزيستانس اللي ما قدرش تكسر فوالا ان تيب ديال لي دوجي ان تيب دوجي معروفه. دونك ان تيب ديال كاندلستيك دو بليس عندي واحد الباترن دونك سي ان ديسوندنت اسوندنت تريانجل اللي غيكون عندي واحد انعكاس دو بليس. كانت عندي واحد دايفرجنس على الار اس اي كما كتشوفوا. دونك عندي هنايا القاع في نفس المستوى انا عندي اختلاف. دونك سي شون دايفرجنس دو بليس ستوكاستيك انديكي لي واحد ليفل ديال اوفر سول يعني اوفر سولد يعني غيكون عندي واحد البوش اب باغ لي زاشاتور. دونك فوالا دونك كما كتشوفوا ان باترن دونك دايفرجنس ستوكاستيك ليفل اوفر سولد ماركت فيلش بريك ابوف باللو ديال هذا اللو ما قدرتش دير اللور لور. دونك عندي واحد الكاسيور ايسي ديال ترند. دونك بروك اب او بروك ابوف موفين افريج 20. دونك لو ديبي ديال ترند ناخذ الماكسيموم ديال لي بروفي ونخرج. دونك تقريبا من 1964 حتى ل 1998 نقدر نخرج هنايا. دونك نقدر نعتبر هاد لا زون هاد البريك اللي كان قبل نقدر نوظفو كمستهدف كتارجت الاولى كتارجت اول وبالفعل تم الاستهداف بشكل مميز جدا. اوتر اكزامبل توجور على لوغ يعني لوغ علاش بوركوا لوغ pour maximiser toujours les profits يعني كيعطينا دي بيبس كي سون يعني دي بروفي كي سون
زوينين، سواء كنتي داخل ب 0.01 0.2، اما اللي كنتي مكبر لوط. دونك سي مانيفيك. دونك اي واحد غيتيستي هاد لا استراتيجي دونك فوالا تثق فيا، وان شاء الله في موا سين ولا في موا ان ميساج، وان شاء الله اي واحد ما فهم شي حاجه افيك كرون بليزير. دونك دوزيام دي شوز دونك فوالا هاد التريد علاش. دونك فوالا انا غادي ندوي مع راسي بوركو هاد التريد غادي دخلت ليه علاش. دونك بوركو دونك لا بروميير دي شونج عندي واحد لا زون ديال ريزيستونس كيما كتشوفوا هنايا، كيما كتشوفوا هنايا تري بويسون فوالا. دونك زون ديال ريزيستونس اللي هي قويه بزاف. دو بليس اش عندي دايفرجنس على الار اس اي توجور ما بين هاد الليفل، ما بين هاد الهاي وهاد الهاي، دايفرجنس على الار اس اي. ستوكاستيك nous indique la zone de l'overbought, يعني les acheteurs أيوا oversold يعني overbought. donc غتكون عندي واحد la pulsion fabriquée ou la poussée par les vendeurs. donc voilà. donc la quatrième des choses ou bien la cinquième des choses عندي واحد البروك، واحد الكسر، واحد البريك اللي هو قوي بزاف على الموفين افريج اكسبونسيال 20 وبالتالي اختراق الاسفل ديالو. دونك فوالا اون امبلسيون بيسير. دونك سي سا. دونك نقدر ناخذ البروفي ديالي ايسي على هاد لا زون ديال سيبور، او بيان نمشي حتى نشوف اما الماركت ما قدرش دير واحد اللو اللي هو جديد، او لا كسرت موفين افريج 20 ونخرج من التريد ديالي. دونك فوالا من 1919 ل 1800 تقريبا 83. لو ديزيام اكزامبل سي سيلوي. دونك توجور دونك عندي اون زون دو سيبور تري بويسونت، دايفرجنس على الار اس اي بالنسبه لهاد ليكزامبل، دايفرجنس على الار اس اي. لو ستوكاستيك نوز انديك لا زون ديال اوفرسولد. دونك غنتوقع واحد لامبولسيون على هاد لا زون ديال ريزيستونس بوسي بار لي زاشاتور، وبالفعل كان عندي واحد الكسر اللي قوي على الموفين افريج 20، وبالتالي لو ديبي ديون طوندونس. دونك دراري داكشي كامل اللي قلتو وظفتو، خدمت بالدايفرجنس على الار اس اي، خدمت بالستوكاستيك لي ليفل ديالو الاوفر باوت والاوفر سولد، خدمت على لي باترن. وانا غادي نوظف ايسي عندي الباترن، يعني نشوف عندي لا شانيل سي اون شانيل كما الكسر ديال لا شانيل ايسي ها. دونك دراري تريدين سي سامبل مي كيعتمد على دقه الملاحظه و دي زاناليز و دي بروبا. دونك ايسي كان عندي واحد البريك ديال هاد لا شانيل، ها لي باترن وظفتهم. الماركت ستراكشر دونك توجور كندوي على الترند، والترند دوا اتر سيبورتي بار الموفين افريج اكسبونونسيال 20، وبالتالي كان عندي واحد البريك ايسي اللي كما كتشوفوا اي واحد يقدر ايدونتيفي ستان بريك على الموفين افريج 20، وكنشوف دايفرنس على الار اس اي، وكنشوف بريك ديال لا شانيل، وعندي لا زون ديال السيبور. شحال من كونفيرماسيون اخويا عندك؟ تقريبا 6 كونفيرماسيون. ما تقدرش دير ان تريد كاليفيو. وبالنسبه ستوب لوس تحت لا زون ديال ريزيستونس ما كاملاش دولار واحد. دونك فوالا. دونك سي سامبل مي تري افيكاس. وبيني وبينك الدراري كنشوف هادشي كنتعصب بصراحه. دونك توجور لو دانيي اكزامبل. دونك dernier exemple. Donc toujours une zone de support, une divergence ما بين هاد اللو وهاد اللو وإيسي وإيسي. دونك فوالا خاص تكون تري برودون وتكون عندك يعني تشوف بعينيك، تشوف بعويناتك مزيان. دونك دايفرجنس على الار اس اي. ستوكاستيك إيسي سي إيسي ها هو stochastique oversold level. Donc les acheteurs doivent entrer et pousser le marché vers le haut. De plus غنزومي مزيان هاد المره، غادي نزومي غنزومي هانتوما اخوان. الله يرضي عليكم اي واحد يقدر ايدونتيفي هاد البلان. واش كاين ان فورت كاسور على الموفين افريج 20 نونطري من هاد الليفل دايفرجنس زون سيبور بريك فوق الموفين افريج اكسبونونسيال 20 لو ديبي دون طوندونس. فوالا. دونك تقريبا دونك تاخد لي بروفي ديالك على حساب اي واحد شحال من بيبس
سوا 50 بيبس 60 بيبس. دونك سا سوغا بيان. او لا لي ليفل يعني تستهدف لي تارجت على لي زونسيان سيبور فوالا ولا لي زونسيان ريزيستونس. دونك ici comme profil ici c'est magnifique. دونك من تقريبا من 1998 ل 1910 1900 باردون 1912 دونك 12 دولار بالنسبة ل0.01، 24 دولار بالنسبة ل0.02. دونك كما كنقولك لو مارشي دور يعني باش يعني بوغ اكسيليري هاديك لوغمونطاسيون ديال الكونت ديالك فالي ترادي لوغ مي اتر تري برودون. وبالنسبة للستوب لوس هنايا يعني تحت لا زون ديال ريزيستونس باردون تحت لا زون ديال سيبور. دونك ما كاينش ميم سي ايسي خاسر 1 دولار ما كايناش فوالا. كاين شي استراتيجي كتر من هادي. دونك 5 انديكاسيون 6 انديكاسيون خاصك غير تفيزياليزي دون مانيير يعني تكون باراي و سي سامبل. دونك دراري تبارك الله عليكم.